جايك. تعلام مو؟ انت من النوب، اذا جاي على اقراص مال العاب مال افلام تعال باكر معزين اليوم. انا ابراهيم الصالح، زميل ليلى اختك بالجامعة. يا اهلا وسهلا. جيت اوضح لك سوء التفاهم اللي صاير. حياك الله، خليني اسوي لك طريق. على راحتك على راحتك. شرفتنا. الله والديك. هلا ابو ابراهيم. أوه، جاي برجليك المرأة ترجع عليهن. انا جايك برجلي وناوي على خير، لا تسوي شيء تتندم عليه بعدين. ولك كنت تلمس بيتي. بس افتهمني، انا ما رايد شيء غير حلال الله. شبنك ابو الحلال، تاخذ بنات العالم من بيتكم وتقول حلال؟ باكر. اليوم انا على والديك باكر. اشقك بالنص. بس اسمعني، باكر من الصبح اجيب اهلي واخطب ليلى على سنة الله ورسوله. تخسى انت واهلك. شوف انت صار الصدق تقول لي جيب علي، لك شنو انا قدامك؟ شنو قدامك؟ بس اسمعني اسمعني، وش تريد وراها سوي سوي. لك هاي افلامك مو علي. وروح على امي، وروح على امي، ليلى ما مسوي اي شيء غلط، وجيب لي قران احلف لك عليه، انا رايدها زواجي اخر. شبلك بيع علي افلام، انا بيع افلام، بس حسابه مو وياك، حسابه ويا ذيك الدايحه جابت لها الشكولات هنا. اسمع لك، ما اريد ادخل بيك سجن، فجر منه احسن لك. نزيدك نزيدك كافي. اذا مديت ايدك عليها فما راح تلوم الا نفسك. تمشي لك، تمشي، خل اشوفك مدن الليلة.